درسنا اليوم أيها الأصدقاء صناعة دالة تقوم بجمع الرقم الأول زائد الرقم الثاني. نلاحظ هنا وجود الرقم الأول ووجود الرقم الثاني، وهنا يوجد دالة تعمل على أنها تأخذ القيمة الموجودة بأي 2 والقيمة الموجودة ببي 2 بأي واحد، تمام، بأي 2 وبي 2. العلاقة الموجودة هنا خاطئة، نقوم بإصلاحها. فإذا الهدف من هذه البرمجة هنا، الهدف من هذه البرمجة أننا كيف نصنع الدالة كيف نصنعها بخطوات بسيطة. نلاحظ أننا نسجل بالفيجوال بيزك هذه المراحل. لنقوم بتغيير، نلاحظ أن الدالة تتأثر مباشرة. نرى ما تم تسجيله. يوجد كلمة function تدل أننا سوف نصنع دالة نسميه الاسم الذي نراه مناسب، ويوجد له متغير أول ويوجد له متغير ثاني. هذا دليل أن هذه الدالة تطلب متغيرين، يجب أن يكون فيها قسم أول وقسم ثاني نحددهما. والMDR تقول أن الدالة ماذا سوف تفعل؟ سوف تأخذ المتغير الأول زائد المتغير الثاني. انتهت الدالة. يمكن أن نضع إشارة طرح هنا، يمكن أن نضع إشارة قسمة، إشارة ضرب. فإذا نحصل الميزة موجودة ضمن الإكس بشكل مباشر، لكن نحن الآن نتعلم كيف نصنع الدالة ونطور الموضوع في دالات معقدة أكثر بكثير من هذه الدالة. معكم مبرمج جورج جوزيف قصبرصوم. نتمنى التوفيق والاستفادة للجميع، وأشكر كل الجهات الموجودة على اليوتيوب التي يعادل رقمها 35 جهة تهتم بنفس الموضوع، ويوجد تقريبا 10 جهات تعرض كل يوم أفكار جديدة، وأنا أتابع هذه الأفكار وأنسقها، والتي أراها جديدة ومفيدة أعود وأنشرها لكم بعد فترة. الآن لدينا تقريبا 400 فكرة. نحن توصلنا إلى 130 تم نشرهما، والباقي نجهزها لكم لكي تكون جاهزة لأن تستفيدوا من كل الميزات الموجودة في البرمجة. نلتقي غدا إن شاء الله.